بتصور فينا. بلاد غزة هذه وين بتروحوا؟ بس ولا. وين رايح شعب الوطن؟ الوطن هاي الوطن، الوطن وين رايحين؟ وين رايح؟ وين جايين يا عم انتم؟ وين جايين؟ الحمد لله على السلامة. على السلامة، على السلامة. وقف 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 نسألك. تعال تعال تعال. هذا بلال حط راي بلال. الوطن وبتسوب الدم، وين رايحين؟ بتسوب الوطن وين؟ وين جايين؟ ابعد يا عم، يا عم تعال هيك، تعال هيك، تعال هيك. حسبنا الله ونعم الوكيل. دمرونا دمرونا. وين رايحين؟ سايبين الوطن. مع السلامة. وين سايبين الوطن؟ راح الوطن، مش وطن، راحوا. الله يمسيكم صباحك بالخير والجمال، مية ما فيش، كهرباء ما فيش. والناس اليهود يزعلونا يا عمي. الناس تشرب. حوالي ناس يقول عليها مع المطار تصرف. الناس هاي طالعة من غزة ومن الشمال، وين رايحة؟ وين شارجة يا عمي بتدورها على مأوى، شارجة عم دور الأمان. تشرب تشرب دور على مكان عشان تشرب. انا واحد من الناس هاي رابع دار اخش واشرد انا والناس معهم. وين ما اخش بنشرد انا والناس. رحنا على الشمال. بدنا نشرب. يعني اللي بيصير اليوم هي نكبة جديدة غير نكبة 48. غير النكبة 48. لا لا. شرد من هذا ومن هذا. يعني وين كان بنتشرد؟ الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر ولله الحمد. تتداولها الصحف الصهيونية من أجل الخوف والإرهاب بين المواطنين. والسلام. النسور.